كشفت تقارير إعلامية صحفية أن رابطة كرة القدم المحترفة تدرس إمكانية تغيير نظام الصعود والنزول هذا الموسم من أجل إنقاذ فريق شبيبة القبائل. وقال الصحفي رفيق وحيد في البرنامج الرياضي الذي يبث عبر القناة الوطنية إن هناك احتمالا كبيرا لإنزال فريق واحد هذا الموسم والذي يتديل أسفل الترتيب، ويتعلق الأمر بفريق هلال شلغم العيد. وأضاف: من المحتمل جدا أن يتم تغيير نظام المنافسة والاكتفاء بإنزال متديل الترتيب هلال شلغم العيد حتى لا يبكي أي طرف. وواصل وحيد كلامه قائلا: الأمور الآن تعدت الجانب الرياضي من خلال اللعب على وتر الأخطاء التحكيمية ومنطقة القبائل غير ذلك من الأسباب الخارجة عن النطاق الرياضي. وتطرق المتحدث ذاته بالقول إن هذه المعطيات تنمي الحساسية بين الأنصار وتغذي الكراهية، كما ستقود الأمور إلى ما لا يحمد عقباه. وختم: هناك مقترح من أجل تهدئة النفوس والخواطر، وهذا خطأ جسيم من الناحية القانونية. ويقع فريق شبيبة القبائل في المركز ما قبل الأخير برصيد 17 نقطة منقوصا من 3 مباريات متأخرة.